اليوم احد، إيه اليوم احد، عنا حظر الساعة 8 نبلش، يعني شي شوي لازم اروح على البيت، ما اتأخر مشان ما اضل برا بالحظر. بس عن جد مكان روعة، عن جد روعة والله العظيم روعة. Çok iyi gerçekten، حلو كتير، بجنن. السوق كله ملون على فكرة، كل شي ملون هون. جد كتير حلوة. مالي عارفين ايش بدي احكي، ايش بدي احكي لكم، بس عن جد ما بتنوصف، بتنعاش، يعني لازم تجوا بعيونكم. كتير حلوة. Gelin gözlerinizle görün. يعني تعالوا شوفوا بعيونكم. Gelin مجمع، تعالوا. انه المحلات كلها يعني مو في حظر وفي كورونا، العالم كلها هيك صارت تحط قدام الدكان هيك كلياتها. امبارحة شفت بنيشانطش قدام الدكان حاطين نفس الشي، والله مت من الضحك. Çok komik çünkü. Gerçek. Almış beyazlı aydan saçlarını giy geceden. Terin almış beyazlığını aydan, saçlarının rengi geceden, bundan gece sevda.